هذا الحوت janvier، février، mars يولد. هذاك البيض لما يشوفوه يقول لك مرض، ماشي مرض، هذاك الولادة تاع الولاده. كي تفوت هذو الاشهر هذه 3 mois تعاود تفتش ما تسيبش البيض فيه. تسمع فيا، يخلوا الحوت يتكاثر، كون يخلوه يولد pour 3 mois تاعو برك، من فوق 3 mois شهر وقت اخر الحوت هذا ما تسيب ما البيض هذا ما تسيبوش، والحوت يتكاثر يولي كاين. هذه في janvier، février، mars تاع ولادها يتولد، بصح هذاك البيض ما يهلكش، البيض تاعها ما يهلكش. الحوت غالي ما يخسروه. هذه l'armaille normalement ما تباعش هذه. normalement. ما تباعش هذه الصغيرة هذه. هذه حبات وتفرق، من يخسروها تكمل زريعتها تنقطع. السردينه تولد 1720، تولد فرق، تولد 1700 لا هذه حبه واحدة برك، حبه واحدة. هذا جراد بحر. هذا جراد تاع البحر. يجي قوي. يجي قوي.